إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة كريبتو كوينز أكاديمي. هذه القناة الجديدة هذه اللي الهدف ديالها إن شاء الله هو التثقيف في هذا الميدان ديال العملات الرقمية، العملات البديلة، العملات الجديدة في هذا الميدان، يعني ديال الكريبتو موني. ان شاء الله اليوم غنديروا فيديو باش نتكلموا ونشوفوا البيتكوين، هذا المارشي هذا الايام الاخيره. كيف كنشوفوا هنايا فانه كان عندنا دي سونت دوبي تقريبا 30 او بلوس كو 30 نوفمبر، 9 نوفمبر وحنا واحد لابيس كبيره اللي فقدنا فيها ابري واحد ان بو ديال واحد 40% ديال يعني ديال الفالور اللي كانت عندنا. وصلنا لو بلي او سومي جامي اتان، من بعد حنا كنهاودو اوكي هاودنا 40% دوبي هذاك الوقت. دونك الهدف من هذا الفيديو هذا واش نشوفوا واش مازال هذا الشيء سالا ولا ما، هذا السيل اوف يعني هذا التصريف ولا هذا الفري فول ولا هذا الهبوط الكبير ولا لا شوت ليبر كما بغينا نسميوها. فهي شوت ليبر مي الا كومباريناها مع الماضي، ف لا شوت اللي كانت عندنا في تقريبا من 13 افريل 2021 حتى 21 جوي 2021، فهي حتى هي تقريبا كان فيها اكثر من هذا الشيء اللي عندنا حنا دابا هنايا. يعني اون بو ساتوندر كيك شوز باغي. الا قلنا هاد التصريف هذا فكان فيه 54%، فلا عملنا 54% يسي وقلنا بانه نكون عندنا تقريبا لا ميم شوز، فاحنا غادي نمشيو لواحد النيفو ديال يعني تقريبا يسي ديال با لوان ديال هاد 33000 35000 33000 اوكي. مي هذا جيست سي اون في ان انالوجي ما بين الماضي والحاضر اوكي. دونك واش وصلنا لهذا المستوى او لا، واش وصلنا للفان ديال هاد لابيس هادي، حنا غادي نشوفو دابا تكنيكمون واش كاين وصلنا لهذاك الفان ولا لا. غادي نحيدو هادشي اللي كاين عندنا كله هنايا، اون فا لو ريفير من الاول. دونك كاين عندنا هنايا ما درنا شيء اوكي. دونك لا غادي نبداو من الاول التحليل ديالنا. دونك هذا هو التشارت ديال البيتكوين في الديلي دوبي من بدايات تقريبا ديال الكوتاسيون حتى الان اوكي. دونك لا حتى الان غادي نشوفوا واش حنا وصلنا شي حاجه يعني شي قاع من وراه غادي يعاود الغوتورنمون نعاودو نطلعو ولا لا. الا خدينا غير جي في ان اكزرسيس، خدينا من لو بلو با يسي ديال اكتوبر 2020، غادي نرسم كانال من اكتوبر 2020 لهنايا سي 20 جوي 2021 اي لو بلي هو يسي ديال 14 افريل 2021 اوكي. دونك اشنو تنشوفو؟ لاحظوا بان هذا الكانال هذا اللي رسمنا فهو يلونغلوب لو بري كامل من هاد لا بيريود هادي حتى الان. اي ميم الا درنا اون اكستونسيون to the left اوكي. هنايا ما غاديش يبان لينا بزاف، مي غادي نحيدو هادي ديال ليفت لان ما غاديش تبان لينا بزاف. مي شوز امبورطون تري امبورطون هو كنلاحظوا انه هنايا فين وقف لو بري دابا اكزاكتومون في البلاصه لو با ديال الكانال ديالنا. حتى نشوفوا هنا وصلنا وقفنا 4 جور حنا واقفين في لا لين ديال الكانال ديالنا اللي هنايا اوكي. دونك هاد لا لين هادي دو سيبور الا شديناها هاد الكانال هذا نقدروا نديرو يعني شانل ونديروها غليظه. دونك سا سي كانال اللي هو يقدر يبقى لو بري صافي. دونك يعني الا خدينا غير هاد الانالوجي كنا بغينا نقولوا فين وصلنا، واش غادي نوصلوا للقاع ولا شي حاجه. الا خدينا غير الانالوجي هادي ديال هاد الكانال هذا فاحنا وصلنا للقاع ديال الكانال، وصلنا لا لين اللي هي اللي وقفات وما خلاش البري يهود اوكي. دونك
court terme juste comme ça sans regarder حتى شي حاجة أخرى فإحنا وصلنا لهاد ce qu'on appelle يعني هاد لا فاغ اللي عاودنا فيها دابا حنا وصلنا تقريبا للقاع ديالها إلا خدينا هاد الكانال هذا اوكي واش البري غيبقى هنا ولا غيعاود يهود سا بوسيبل دونك إلا عاود هودنا نشوفو شنو هما لي بري اللي هما لي بري كلي اللي عندنا هنا نقدروا نشوفو ونقولوا بأن البري يقدر يوقف فيهم دونك عندنا هاد لو بري هذا ديال 52000 هذا كنلاحظوا في هاد الموجة اللي مهودة فهو كان عندنا واحد القمة كانت هنايا هي آخر قمة قبل ما نعاود نهودو هاد الهودة هنا دونك هاد 52000 مهمة بزاف و ميم طون إيسي عندنا هاد القاع هذا هنايا ديال أنا نحاول نديرو هاد الغوج ونديرو بلون سا سخي بلو فاسيل اوكي دونك عندنا هاد ديال 45000 هاد النيفو هذا يعني إلا لاحظنا فين غاديين حنا دابا هاد لو غوتراسمون اللي كاين عندنا حنا دابا فحنا غاديين لهاد 45000 هاد 45000 إلا شديناه ودرنا واحد لو غوتراسمون فيبوناشي فهو 50% ديال هاد الهودة كلها يعني هنايا سي ان بوين إلا وصل البري 45000 يقدر يعاود يرجع بحال هكا جو شيرش جوست هاد بون حنا نكملو كوم سا نعاودو نوصلو هنايا et probablement on va retourner ok donc ça se peut اننا نبقاو نديرو كوم سا دونك الا دار البري كوم سا عاود هود هنايا فهي ان فور بروبابيليتي ان البري يعاود يكاسي ويهود بلو با الا هود بلو با فهاد النيفو اللي عندنا هو هنايا هذا ديال هاد النيفو هذا هنا ديال 29600 29000 ديال هاد لا ستين زون سي با ان بري واحد عندنا ما بين 31000 و 29000 اوكي واحد 2000 هنا دونك هاد النيفو هذا يقدر يكون ان نيفو ديزون سي لو بري ما قدرش يفوت هاد 45000 وعاود هود فانه يقدر يهود يكاسي ويهود عندنا دونك الا كنا ديجون باغي نديرو ان انفستيسمون با ان انفستيسمون ان تريد ندخلو في هاد لا بيريود هادي فنتسناو اول حاجه نشوفو اننا نكاسيو هاد 45000 sinon on essaie on est plus prudent casser au had 52000 هنايا اوكي هاد النيفو هنايا 52000 غادي نديرو بلو غران هذا دونك هذا نيفو شارنير دونك si on est prudent on va attendre هنا نكاسيو هاد النيفو هذا ديال je vais le retracer je vais le tracer باش يبان لينا مزيان cherche la flèche. Donc là, 52 000, 45 000, 52 000, c'est ça, je m'excuse. Ça nous amène ici, premier objectif. Ouais, c'est 65 000, هاد les niveaux هادو. Deuxième objectif اللي عندنا هو le haut ديال هاد الكانال هاسي. هاد les niveaux ديال 90,000. Niveau psychologique aussi, ok? Donc, il a cassé هنا فهادو هو les objectifs اللي عندنا. إلا خدينا ودرنا دي زيكستونسيون فيبوناشي من هنايا إيسي وشفنا واش هاد النيفوات هادو اللي هدرنا عليهم ما عندهم شي حاجة فعندنا حنا هنايا هاد 61000 115000 ما بين 82 حتى 150000 حنا نجيو الوسط ديالهم اوكي دونك هذا مغاديش نحسبوه بور لو مومون هذا هو لي زوبجيكتيف اللي كاينين باغ كونط إلا عاودنا لتحت إلا بغينا نشريو هنايا فنشريو بوتيت لو ان تيير ديال البوزيسيون كون فو لا اوكي اي إلا عاود البري لهاد هاد لا زون هادي ديال 29000 31000 فانا نديرو دو تيير ديال لا بوزيسيون ان تيير ايسي دو تيير ايسي باش نشوفو نديرو داون افريجين يعني نهودو لا موين داشا ديالنا باش الا كان ان روبون انه يكون عندنا يعني سكون ابل لو بوتونسيال ديال لو بروفي بلوز élevé اوكي
هاد النيفو هذا الا شفنا ودرنا كله كوم سا غادي نشوفو واش ان نيفو فيبوناشي اوسي عنده مهم ولا لا. الا خدينا كوم سا او كوم سا ف 61.8% ديال هاد لوغمونطاسيون كامله اللي كاينه هنايا سي 32600. هنا عندنا تنشوفوها هنايا مهمه اي 78 هي 22000. دونك هاد لا زون هادي فيها هاد النيفو ديال 61.8% كي تري تري امبورطون. يعني من ناحيه اون ميم طون كنلاحظوا 50% فين جات اكزاكتومون فين وقف البري دابا ديرنييرمون. اوكي دونك سا سي هاد 50 ici سي 50% ديال لاغمونطاسيون كامله اللي كانت عندنا سيتي سيلا 50% حنا وقفنا فيها. دونك يعني سي اون كاس هاد 50% فسي سور غنمشيو لهاد 61.8% اللي هنايا اللي تجي مع هاد لا زون هادي اللي شفنا قبيله قلنا هادي كوم اوبجيكتيف. اوكي دونك واش هاد الفري فول يعني هاد لا شوت ليبر كملات ولا لا؟ ما نقدروش نقولوا بانها كملات الا ما عاودناش سدينا فوق 52000. باغ كونط لا بقينا هنايا فهي ان غرو ريسك باننا نعاود نرجعوا ل 29000 حتى ل 32000 في هاد لا زون هادي. دونك دو زون داشا on va les tracer. زون داشا الاولى اللي هي سيكوريتير اننا رجعنا مكسكيز ماشي هنايا مي ايسي. اوكي اي زون الثانيه هي هذه هنايا. اوكي سي ici la première اللي عملنا هنايا الفوق ديال 52000 سي on est prudent on va attendre qu'on revienne sur une tendance changement de tendance ونطلع الفوق لان الا فتنا فوق 52 ونعاودو نرجعو نكاسيو هاد انفاليديو هاد لا توندونس بيسير اللي عندنا ونعاودو نرجعو probablement في une tendance haussière. اوكي par contre الا عاودنا عودنا هي aussi هاد ça c'est un scénario très très optimiste. Ça veut dire que si on casse ici هاد 39000 فاحنا غادي نمشيو لهاد 8000 9000. سي تري تري اوبتيميست بيسيميست يعني. مي ما غاديش نهضروا عليه دابا باسكو نو موا جو بونس كو لو بري ما غيعاودش يهود تحت هاد 29000 31000 بور لو مومون. اوكي ما نساوش بان حنا في هاد البري اللي كنا فيه كنا في سبتمبر 2020 كنا في هاد 8000 9000. اوكي دونك يا ان ريسك انه الا كاسينا وخرجنا من هذا الكانال هذا اننا نهودوا ل 29000. سينون dans un scénario très pessimiste نعودوا لهنايا هاد لي زون ديال 12000. اوكي و عندنا هنايا هاد النيفو هذا تا هو نيفو مهم ديال 19000 20000 ولا 20000. اوكي مي لو بلو اوبتيميست عندنا هو هاد النيفو هذا. on va dire juste comme ça. Donc on achète ici. Ok pour je pense avec toute l'action اللي كاين عندنا هنايا في هاد لا زون هادي كاين لي زاشا هنا سي سور كاين va avoir beaucoup d'achat ici في هاد النيفو هذا في هاد لا زون هادي. حنا غادي نختزلوها ما غادي نختزلوش نخلوهاش عريضه كوم سا غنديروها كوم سا كيف لو با ديال هاد لا زون هادي ما نشروش الفوق ديال لا زون سي ترو ريسكي مي غنشريو هنا في لو با ديال هاد لا زون هادي. دونك سي ان بو سا. دونك البيتكوين مازال ما خرجناش من التوربيلونس مازال نقولوا مازال حنا باقيين في لانسيرتيتود. لانونس ديال لا فيد امريكان بانه يعني لو تو دانفلاسيون 7% aux États-Unis, le dernier taux d'inflation فهذا تعطي un espoir بانه la Fed va probablement augmenter les taux d'intérêt le taux directeur وهذا الى كان فهو غادي يضعف من الدولار الامريكي وغيعطي قوه للدفع البيتكوين والعملات الرقميه. مي الان ما تنشوفوا بان هذه القوه هذه الا لاحظنا ان شوز امبورطونت ايسي كو هاد لي بوجي هادو كومباري مع هادشي هنايا فهما ضعاف يعني ماشي شي حاجه كثيره ومازال ما وصلناش 50% ديال هاد لا بيس اللي كانت عندنا هنايا. اوكي دونك سي سا اون فا
espérer بأنه يكون un rebond pour acheter كيف قلنا. إلا كنا تري تري spéculateur, on veut spéculer, فنقدروا نشتريو في هاد لا زون هادي. مي لا سي اون اي بريدون va attendre 52000. سي لو بري هو لتحت فاحنا غنمشيو 31 et 29000 entre 31 et 29000. ok. Donc c'est ça un petit peu le verdict pour moi pour le Bitcoin pour le moment. هذا هو الفيرديكت اللي كاين. نتمنى ان شاء الله هاد الاناليز تكنيك بيرمون تكنيك انه تعطيكم فكره على الاتجاه اللي غيكون فيه المارشي في لي بروشان سومين لي بروشان موا، وانكم تستافدوا منها في يعني لي بلانيفيكاسيون ديال التريد ديالكم. Donc merci beaucoup pour votre confiance. Les nouveaux abonnés ديال القناه هذه ميرسي بوكو. الناس اللي مازال ما تابوناوش فنتمنى ان شاء الله انكم تابوناو باش يوصلكم الجديد، يوصلكم يعني كل جديد في هذه القناه. الفيديوهات جداد ان شاء الله غادي يفون فينير. نتكلموا على البيتكوين، مي غنتكلموا aussi على لي تكنيك دو تريدين دو سكالبين de day trading aussi, parce que c'est un marché très très liquide, on peut faire beaucoup de day trading dedans. Et aussi, on va partager des analyses sur les nouvelles يعني عملات جديدة اللي فيها beaucoup de potentiel. فأنا غادي نشوفوا plusieurs يعني par semaine, on va voir plusieurs اللي غنتكلموا عليهم إن شاء الله. Donc merci beaucoup, à la prochaine vidéo, bon trading et bonne chance إن شاء الله مع العملات ديالكم. السلام عليكم.